عليكم، كنتمنى تكونوا مزيانين، يوصلكم هذا الفيديو هذا تكونوا بصحة جيدة. مرحبا بكم في القناة، معكم عالم عائشة لتعليم الرندة. نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم غادي نخدم معكم خديمة سهلة بالنسبة للمبتدئات، كتجي على طول بياسة، كتجي مطروزة على هذا الشكل اللي شفتوه في الصورة. دابا خليكم على الفيديو باش تشوفوا كيفاش غادي نعلمكم تخدموها ان شاء الله بسهولة. بسم الله. كنجي للثوب كنضرب فيه واحد الغريزة، كنثبت الحرير. عندي الحرير هنايا على 3 ديال الشعرات. كنجي حدا هاد الغريزة هادي وكنضرب غريزة الثانية، كيتشكل عندي هنايا واحد الخويط حتى هو كنضرب فيه غريزة. انا دابا غادي نقوم ببناء الغراز بحال دائما، نعاود نضرب غريزة في هاد العوينة هادي، كنعاود في هاد العوينة هادي نضرب غريزة. كنبقى ماشية على هاد الشكل هذا حتى كنكون 4 ديال الغريزات. هاد الخدمة هادي غادي نخدمها معكم ب4 ديال الغريزات، كتجي على طول بياسه، كتجي مطروزه راقية، خدمة ما متداولاش. من بعد ما خدمت هنايا 4 ديال الغريزات، كنجي قبلت هاد الثوب هذا وكنضرب غريزة على هاد الشكل. كنخلي هاد الحرير هذا على شكل دائرة، ندخل الابره تحت الخيط، كنزير الخيط على هاد الشكل. كنجي لهاد العوينة هادي وكنضرب فيها غريزة. كنضرب ضربه في الثوب، كنرجع مع هاد الغريزات هادو كنخدم فيهم. كنخدم فيهم الخدمة الرنده عادية. بهذا الشكل كنوصل هنايا، كنضرب ضربه في الثوب، كنعاود نرجع في هاد 4 الغريزات. بديت ب4 ديال الغريزات، كنمشي على 4 ديال الغريزات. باش كتجيني الخدمة هي هذيك. كنضرب ضربه في الثوب، كنعاود نرجع في هاد الغريزات هادو 4 بيهم كنخدم فيهم. ملي كنوصل هنايا كنضرب ضربه في الثوب، كنخلي هاد الغريزة ما كنخدمش فيها، وكنجي لهاد الغريزة هادي كنخدم فيها. تشكل عندي واحد العوينة هنايا، كنخلي هاد الغريزة وكنخدم في هاد الغريزة هادي. كنجي للثوب كنضرب فيه غريزة، كنجي لهاد الخويط هذا اللي تشكل عندي كنضرب فيه 2 غريزات، الغريزة الاولى والغريزة الثانية. كنجي لهاد العوينة هادي، كنجي لهاد العوينة هادي حتى هي كنضرب فيها 2 غريزات على هاد الشكل هذا. كنجي للثوب كنضرب فيه غريزة وحده، كنضرب فيه غريزة. دابا عندي هنايا 4 الغريزات اللي بديت بهم في الاول. كنمشي بهاد الطريقة هادي، كنمشي على هاد الغريزات هادو 4، ما كنقصش الغراز وما كنزيدش الغراز. كنضرب ضريبة في هاد الثوب هذا، كنعاود نرجع مع هاد 4 الغريزات. كنوصل الثوب، كنضرب غريزة، كنعاود نضرب في هاد 4 الغريزات حتى كنوصل الثوب، وكنضرب غريزة في الثوب. كنضرب في هاد الغريزة الاولى، الغريزة الثانية، الغريزة الثالثة، الغريزة الرابعة. كنبقاو محتفظين على هاد 4 ديال الغريزات. كنضرب غريزة في الثوب. دابا ركزوا معايا، غادي نجي لهاد العوينة هادي وغادي نضرب فيها غريزة الاولى، الثانية، الغريزة الثالثة، الرابعة ما نخدمش فيها. ركزوا معايا، ملي كنوصل هنايا بقات لي هاد الغريزة هادي ما كنخدمش في هاد الغريزة وما كنخدمش في الثوب. كنجي لهاد العوينة هادي كنجي لهاد العوينة هادي كندخل فيها الابره وكنخرج الابره من الدائرة انا باش كتجيني الطرزه على هاد الشكل هذا. على هاد الشكل كنعاود نفس العملية، كنزير الخيط كيجي الشكل ديالها رائع على هاد الشكل هذا. كنجي لهنايا كنضرب غريزة في الثوب عادي، الغرزه الاولى ما كنخدمش فيها، كنخدم في الغرزه الثانية على هاد الشكل. كنخلي هاد الغرزه وكنخدم في هاد الغرزه هادي، كنضرب غريزة في الثوب. ركزوا معايا، الطريقة سهلة. كنجي لهاد الخبيط هذا اللي تشكل عندي وكنخدم فيه 2 غريزات عجي لهاد الخبيط الثاني حتى هو نفس الشيء، حتى هو كنضرب فيه 2 غريزات. كنجي للثوب كنضرب فيه غريزة، خدم عادي. في 4 الغرزات. ضروري البنات نمشيو على 4 الغرزات، ما نقصوش شي غرزه، نردو بالنا عندك تنقص لينا شي غرزه اولا نزيدو شي غرزه. كنمشيو على 4 الغراز، عاود كنرجع مع هاد 4 ديال الغريزات. كيجي الشكل ديالها رائع وراقي، موديل ما متداولش. انتي كتخدمي الرنده وفي نفس الوقت كطرزيها، كتجي على طول بياسه من الفوق حتى لتحت. كنعاود نخدم في هاد الغريزة اللي بقات لي، وكنخدم وكنضرب غريزة في الثوب. كنرجع مع هاد 4 ديال الغريزات. كنضرب غريزة في الثوب، دابا ركزوا معايا المرة الثانية، غنضرب غير في 3 ديال الغريزات. كتبقى لي عاود هاد الغريزة هادي، كتبقى لي هاد الغريزة هادي ما كنخدمش فيها، كنخدم في هاد الغريزة في هاد العوينة هادي. على هذا الشكل هذا، والخيط كيبقى على شكل دائرة. كنزير الخيط كنعاود العملية الثانية. كنعاود المرة الثانية. كنجي للثوب كنضرب فيه ضربه، كنجي لهاد الغريزة هذه، الغريزة الاولانية ما نخدمش فيها، كنجي الغريزة الثانية وكنضرب فيها غريزة، كتجي الخدمة على هاد الشكل هذا. كتجي سهلة، والطريقة كتجي طريقه الخدمة سهلة. كنخلي هاد الغريزة وكنخدم في هاد الغريزة هادي، كنضرب ضريبة في الثوب، كنرجع نخدم في هاد الخبيط هذا جوج غريزات على هاد الشكل هذا. كنعاود نجي لهنايا كنخدم جوج غريزات، كنخدموا بهاد الطريقة هذه حتى كتساليو البياسه ديالكم. كنتمنى هذا الفيديو هذا تكونوا استفدتوا منه، يكون الشرح واضح والخدمة مفهومه. البنات اللي اول مرة كيشوفوا الفيديو يشتركوا في القناة ويفعلوا الجرس باش دائما من كيوصلهم الجديد، فضلا وليس امرا. تسناوني في درس جديد ان شاء الله.